الساعة كانت تقترب من منتصف الليل. في السماء طائرة مدنية بريطانية لا تحمل فقط ركابا بل أسرارا. وجهتها المعلنة آسيا، لكن الحقيقة كانت في طريقها إلى أرض العاصفة، إلى الكويت. قبل ساعات فقط من وصول القوات العراقية للبلاد، هبطت الرحلة رقم 149. أسر جميع من كان على متنها، لكن من سمح لها بالهبوط؟ ولماذا؟ ومن كان فعلا على متنها؟ الأول من أغسطس 1990، لندن. رحلة الخطوط الجوية البريطانية رقم 149 تقلع بشكل طبيعي، لكن على الأرض التوتر في الخليج كان على أشده. ما لم يكن واضحا آنذاك أن على متن الطائرة رجالا لا يبدون كغيرهم من الركاب، يرتدون ملابس مدنية، لا يتكلمون، لا يتفاعلون، لكنهم كانوا هناك لهدف محدد. بحسب الضابط السابق في الاستخبارات البريطانية أنتوني بيس، فقد تم استغلال الرحلة لزرع فريق من القوات الخاصة البريطانية داخل الكويت في مهمة لجمع معلومات استخباراتية تحت غطاء رحلة مدنية. المخطط أن يغادر العملاء العشرة الطائرة قبل أن تتابع رحلتها، لكن الواقع تغير في لحظات. فجر 2 من أغسطس 1990، مطار الكويت الدولي. الطائرة تهبط لتجد الكويت تحت اجتياح عراقي مباغت. ما كان يفترض أن يكون ترانزيت سريع تحول إلى كابوس دام 5 أشهر. يقول كلايف إيرثي أحد أفراد الطاقم إن رجلا بريطانيا بزي عسكري كان بانتظار 10 رجال تحديدا من الطائرة استدعوا إلى المقدمة وغادروا إلى المجهول، ولم يشاهدوا بعد ذلك أبدا. أما الباقون من طاقم وركاب، نساء وصغار، فأصبحوا رهائن لدى صدام حسين. صدام لم يفرق بينهم وبين الجواسيس، استخدم العديد منهم كدروع بشرية ووزعوا على منشآت حيوية عراقية لردع الضربات الجوية الغربية المتوقعة. تعرض بعضهم لسوء معاملة وتجويع. الكوابيس لم تتوقف حتى بعد إطلاق سراحهم نهاية العام. في الخلف الحكومة البريطانية تنكر أي تورط، لكن في الظل الروايات تتكشف شيئا فشيئا. في كتابه الجديد عملية حصان طروادة، يكشف الصحفي ستيفن ديفيس أن الجيش البريطاني نفسه اشترى تذاكر العملاء، وأن شركة الطيران كانت على الأرجح على علم بالمهمة. وبحسبه لم تتوقع الاستخبارات أن تسيطر القوات العراقية على المطار بهذه السرعة، وكانت تعتقد أن الطائرة ستغادر دون مشاكل. لكن عندما تحولت العملية السرية إلى أزمة دولية أغلق الملف وصمت الجميع لعقود. جيني جيل كانت شابة في 18 تجلس في مؤخرة الطائرة مع شقيقتها قرب رجلين غريبين لم يتحدثا أبدا. تقول: عندما هبطنا لم يكن هناك أحد على الأرض وفي الخلفية الكثير. أدركنا أن شيئا رهيبا يحدث، لكن لم يخبرنا أحد بأي شيء. تضيف: عند عودتنا لبريطانيا أغلقت الأبواب في وجوهنا، لم نمنح أي تفسير، فقط صمت بارد. الركاب لم يكونوا الهدف الحقيقي، بل كانوا مجرد أدوات في لعبة أكبر. قرار غير معلن حول حياتهم إلى مأساة صامتة. أنتوني بيس نفسه يقول: لم أستطع الحديث حينها، لكن الآن لا أستطيع السكوت. ويطالب باعتذار رسمي للركاب الذين تم الزج بهم في قلب أزمة دولية دون علمهم ودون إنصاف بعد نجاتهم. بعد 35 عاما ما زال الغموض يحوم حول تلك الليلة، لكن ما هو مؤكد: رحلة مدنية تم استغلالها. ركاب عاديون أصبحوا رهائن، وحكومة أنكرت فسكتت فاختبأت. هل كانت مجرد خطأ استخباراتي أم خطة تم تنفيذها دون اكتراث بالعواقب؟ في النهاية غادرت الطائرة لندن، لكنها لم تعد كما كانت. والسؤال الحقيقي: كم من الأسرار ما زالت على المدرج تنتظر من يكتبها؟